من أهم ما يميز برنامج فوتوشوب عن برامج تحرير الصور الأخرى هو تعامل البرنامج مع الصور على شكل طبقات layers، ويتم التعامل مع الطبقات من خلال اللوحة layers. ولإظهار هذه اللوحة نفتح القائمة المنسدلة Window ونختار Show Layers. وكما نرى في هذه اللوحة توجد مجموعة من الطبقات التي تتكون منها الصورة المفتوحة حاليا في البرنامج، ويمكننا إضافة عناصر جديدة إلى هذه الطبقات. وكما نلاحظ في اللوحة Layers أن الطبقات مرتبة فوق بعضها البعض، بحيث تظهر الطبقة الأولى في اللوحة Layers، وجميع هذه الطبقات توجد أعلى طبقة الخلفية Background، ويتم ترتيب ظهور عناصر الطبقات في الصورة من الأعلى إلى الأسفل. ونلاحظ ظهور مربعات رمادية صغيرة داخل بعض هذه الطبقات، وهذه المربعات تدل على أن هذه الطبقات تحتوي على مناطق شفافة. وجميع الطبقات في الصورة لها نفس درجة الدقة Resolution، ولها أيضا نفس عدد القنوات Channels، ولها نفس نظام الألوان المستخدم سواء RGB أو CMYK أو Grayscale. وعند إجراء أي تعديل على الصورة الحالية فسوف يتم تطبيق هذا التعديل على الطبقة المختارة داخل اللوحة Layers فقط. فمثلا إذا اخترنا الأداة Move من شريط الأدوات Toolbox وضغطنا مع السحب في أي منطقة داخل الصورة، سوف نلاحظ أن محتويات الطبقة المختارة من اللوحة Layers هي التي تتحرك فقط. وتحتوي القائمة المنسدلة Layers من شريط القوائم على مجموعة الأوامر الخاصة بالتعامل مع الطبقات، ويمكننا أيضا تنفيذ العديد من الأوامر الموجودة بهذه القائمة باستخدام اللوحة Layers. وعند حفظ ملف يحتوي على مجموعة من الطبقات وإغلاقه ثم إعادة فتحه مرة أخرى، سوف نجد أن هذا الملف يحتفظ بنفس الطبقات في اللوحة Layers، على عكس ما يحدث مع اللوحة History حيث لا تحتفظ هذه اللوحة بخطوات العمل كما ذكرنا من قبل. ويمكننا إخفاء أي طبقة بالضغط على الرمز Layer Visibility على يسار اسم الطبقة، وهذا الأمر لا يقوم بحذف أو إلغاء الطبقة من الملف، ولكنه فقط يقوم بإخفائها. ولإظهار الطبقة مرة أخرى نضغط بالمؤشر مرة أخرى على هذا المربع. وإذا أردنا إخفاء جميع الطبقات عدا الطبقة الحالية نضغط على المفتاح Alt من لوحة المفاتيح أثناء الضغط بالمؤشر على الرمز Layer Visibility. فكما نرى أنه يتم إخفاء جميع الطبقات عدا الطبقة التي قمنا بالضغط عليها بالمؤشر. ولإظهار الطبقات مرة أخرى نضغط بالمؤشر مرة أخرى على الرمز Layer Visibility أثناء الضغط على المفتاح Alt من لوحة المفاتيح. ولتنفيذ أي أمر من أوامر البرنامج على طبقة معينة لا بد من اختيار هذه الطبقة أولا، ويتم اختيار الطبقة بالضغط بالمؤشر على اسم هذه الطبقة من اللوحة Layers. والآن نختار أحد أدوات الرسم من الشريط Toolbox ولتكن الأداة Airbrush، ثم نقوم بالرسم داخل الصورة. وبالنظر إلى اللوحة Layers نلاحظ أن التعديل الذي نقوم بإجرائه يظهر داخل الطبقة المختارة فقط ولا يظهر في الطبقات الأخرى. وعند تحريك هذه الطبقة باستخدام الأداة Move سوف نلاحظ أن الجزء الذي قمنا برسمه في هذه الطبقة يتحرك معها، دلالة على أنه قد أصبح جزءا من هذه الطبقة. ويمكننا تغيير ترتيب الطبقات نسبة لبعضها البعض، ويتم ذلك بالضغط بالمؤشر مع سحب الطبقة إلى الأسفل أو إلى الأعلى حتى يظهر خط أسود بين الطبقتين. فنقوم بترك مفتاح الماوس فتظهر الطبقة التي قمنا بنقلها أعلى باقي الطبقات الأخرى. ويمكننا ربط طبقة بطبقة أخرى لتطبيق التحولات على هاتان الطبقتان معا، ويتم ذلك بالضغط داخل هذا المربع بجوار الرمز Layer Visibility فتظهر علامة الربط. وعند تحريك إحدى الطبقتين سوف تتحرك معها الطبقة الأخرى المرتبطة بها. ولإزالة الربط بين الطبقتين نضغط على هذه العلامة لإزالتها. ويمكننا تغيير درجة شفافية الطبقة، وذلك بإدخال القيمة التي نريدها مباشرة في الخانة Opacity، أو بتحريك هذا المؤشر المنزلق، أو بالضغط على أرقام لوحة المفاتيح. فعند الضغط على الرقم 1 تتغير القيمة Opacity إلى 10%، وبالضغط على الرقم 5 تتغير درجة الشفافية إلى 50%، وبالضغط على الرقم 0 تتغير درجة الشفافية للطبقات إلى 100%. ولاستخدام هذه الطريقة في تغيير درجة الشفافية للطبقات يجب التأكد من اختيار أي أداة أخرى بخلاف أدوات الرسم، وإلا فإن البرنامج سيقوم بتغيير درجة شفافية الأداة ولن يغير قيمة شفافية الطبقة. ويمكننا تغيير نظام الدمج بين الطبقات من القائمة Set the Blending Mode في الجزء العلوي من اللوحة Layers، حيث يمكننا عمل تأثيرات مختلفة باستخدام طرق الدمج المختلفة.
ومن الجزء Lock في الجزء العلوي من اللوحة Layers يمكننا تحديد الجزء أو المنطقة التي نريد إغلاقها من الصورة، فباختيار Lock Transparent Pixels فلن نتمكن من الرسم في المناطق الشفافة من الطبقة. ولتجربة ذلك نختار الأداة Airbrush ونحاول الرسم في أي منطقة شفافة داخل هذه الطبقة، فنلاحظ أن الأداة لا تعمل ولا يتم الرسم داخل الطبقة. وعند الرسم في المناطق غير الشفافة من الطبقة نرى أن الأداة تعمل ويمكن الرسم في هذا الجزء من الطبقة. وعند إزالة تشغيل هذا الاختيار وإعادة الرسم نجد أنه يمكننا الرسم في أي مكان من الطبقة. وعند تشغيل الاختيار Lock Image Pixels فلن يمكننا الرسم في أي جزء من أجزاء الطبقة، ولكن سوف يمكننا فقط تحريك الطبقة بالشكل الذي نراه. والآن نقوم بإزالة هذا الاختيار. وعند تشغيل الاختيار Lock Position لن نتمكن من تحريك الطبقة، وسوف تظهر رسالة تحذيرية تفيد بأنه لا يمكن تنفيذ هذا الأمر لأن هذه الطبقة مغلقة Locked، فنضغط OK لإغلاق هذه الرسالة. وعند تشغيل الاختيار Lock All سوف يتم تشغيل جميع خيارات الإغلاق السابقة، ولا نتمكن من إجراء أي تعديل على الطبقة باستثناء بعض الأوامر.